فرفوري، وشوفوا النقشة مالته شقد حلوة وبسيطة، شي كلش مرتب. وايضا وياهم الصينية مالتهم كلش حلو، وسعر السيت 10,500. glass قصبة بهذا الشكل الحلو كلش لطيف، وسعر القطعة 1500. مفرش ميز تول هذا الشكل كلش شكله حلو وحجمه جدا كبير، يكفي ميز 6 كراسي. طبعا متوفر به اكثر من لون، شوفوا جمال الالوان شكد حلوة، وسعر القطعة 1500. حاملة ملاعق وشوكات وسكاكين بلاستيك بهذا الشكل، طبعا متوفر بيها أكثر من شكل، كلش حلوات وبنفس الوقت مفيدة لكم، وأيضا بيها أكثر من لون. شوفوا الجمال، وسعر القطعة 1000 دينار. شكردان زجاج والغطاء مالته بلاستيك بهذا الشكل الحلو، طبعا متكون بثلاث أحجام، الحجم الصغير والوسط وأيضا الكبير، وسعر القطعة 1000 دينار. طبعا حبايبي تقدرون تاخذوه ثلاثتهم وتسووه set كامل، يطلع شكله كلش حلو. كاسة فرفوري بهذا الشكل كلش شكلها حلو للشوربة، طبعا وياها غطاء بهذا الشكل، وبالغطاء مالتها فتحة مال البخار الأكل، وسعر القطعة 1750. مزيل دهون بخاخ كلش نوعيته زينة وأنصحكم بيه، وسعره مجمعنا جدا مناسب 1400. ورجعنا من جديد جبنا لكم هاي جنطة الطعام اللي بداخل مالتها سيليكون، خل أشوفها لكم السحاب، كلش مفيدة حتى يبقى الطعام مالتكم حار، وأيضا حجمها كلش كبير وواسع، وسعرها مجمعنا 1400. فنجانة ستيل حجمها 34، شوفوا شكلها شقد حلو أيضا عميقة، وسعرها 3000. ومن بين جمال الفرفور المتوفر عندنا، تعالوا خل أشوفكم هذا الماعون الفرفوري، قياسه 8 انش بالشكل مربع، شي كلش حلو، شوفوا جمال النقشة مالته، وسعر القطعة 1000 دينار. وأيضا متوفر نفس الشكل بلم فرفوري، وسعر القطعة 2500. رولة تنظيف ملابس بهذا الشكل كلش نوعيتها زينة ومفيدة، وسعر القطعة 1400. سلة نفايات بلاستيك، طبعا أشكالها كلش حلوة، وأيضا بيها أكثر من لون وأكثر من رسومات، تشوفون الجمال، وسعر القطعة 1000 دينار. عطر سيارة، طبعا عطره كلش طيب، وأيضا شكله كلش cute، وسعره 1000 دينار. تختة ثروم خشب كلش نوعيتها زينة، وسعرها 2750. set قالب كب كيك، وأيضا وياهم أعواد خشبية، وسعرها 1000 دينار. تعلاقة للشالات، طبعا كلش مفيدة ومتكونة من 3 قطع، وسعرهم 1400. قالب كيك حجمه 20، كلش نوعيته زينة بالشكل الدائري، وسعره 1750. ماك زجاج، وسعر القطعة 1000 دينار. قراصات ملابس، طبعا متكونة من 12 قطعة بألوان مختلفة، وأيضا وياهم هاي السلة البلاستيك، وسعرها 1000 دينار. صباح الخير والفخامة كلها ويا هالأدوات الجميلة اللي متوفرة. شوفونا جمال الشكردان الثلاثي حبايب اللي يكون فرفوري، شكله كلش حلو، متوفر بعدة ألوان، حجم العلبة الوحدة يكون وسط، ال stand باللون الذهبي، وأيضا العلبة تحتوينا على نقشة باللون الذهبي. الأسعار 14.5 لل set الواحد. العرض الخاص لهذا اليوم حيكون مع stand الموبايل اللي يعمل على البطارية، استدارة 360 درجة بكل سهولة حيعمل حبايب، وأيضا جدا مفيد، وخاصة اللي يكون عملهم بمجال التصوير، فشي قطعة جدا مميزة يعمل على البطارية، وتقدرون تربطونه بال ring light بكل سهولة بهالشكل. متوفر عندنا وبأسعار مناسبة جدا. السعر السابق 10,000، أما حاليا 2000 دينار فقط. وبعد طلباتكم حبايب قلنا لازم نوفر لكم الثريا الخشبية. ثريا خشبية تكون بالسقف حبايب، شكلها جدا حلو، يعني بدون ما تشتغل الحالة عبارة عن ديكور. متوفرة عندنا وبأكثر من نقشة، هالنقشة الحلوة بالحجم الوسط، السعر 13.5. أو أكثر بنوتاتنا الحلوات متفقين على أنه أزياء شغلة تعبهم أثناء تصفيق الملابس اللي هي الشالات، لذلك يوم وفرنا لهم شغلة حتختصر لهم هواية اللي هي تعلاقة للشالات حبايب، تكون بهالشكل مقسمة خماسية، ال set بيه 3 قطع، السعر 1400. set الثوب اللي وصل ويانا لهذا اليوم شكله كلش حلو، يحتوينا على نقشة شناشيل البغدادية، نقشات كلش حلوة. ال set متكون من جدرية بالإضافة إلى 6 كاسات وهماتين 6 ملاعق وشمشة، والنقشة كلش حلوة حبايب، وهماتين القطعة الواحدة تكون مضلعة من جميع الاتجاهات. متوفر عندنا وبأسعار 32,000 لل set الواحد. وللديكور وفرنا لكم شغلة كلش حلوة اللي هي سيارة خشبية بعدة ألوان وعدة نقشات، وهماتين أشكالها مختلفة حبايب، إن كانت السيارة بالإضافة إلى سيارة الأطفاء، سيارة الأسعاف، أشكالها كلش حلوة. الأسعار 1000 دينار للقطعة الواحدة. طالبين من عندنا المصفي، جبنا لكم بدل المصفي 2 وبنفس السعر. مصفي بلاستيك بالحجم الكبير، يده جانبية، متوفر وبعدة ألوان، الأسعار مناسبة، السعر للثنائي 1000 دينار. منشر للملابس حبايب اللي يكون عمودي، متوفر عندنا بهالشكل حبايب، مقسم إلى أكثر من جزء، بكل سهولة تقدرون تستخدمونه وترجعون تطوونه حسب حاجتكم. أيضا يحتوي شروخ بالقاعدة، بكل سهولة تقدرون تغيرون مكانه، ومكان بالأعلى تقدرون تعلقون به اللي حابين تستخدمونه. متوفر عندنا وبأسعار 23,000 للمنشر الواحد. وهال package اللي كلش لطيف حبيت اراويكم يا حبايب، اللي يكون خاولي بالاضافه الى منشفه خامته كلش حلوه. المنشفه تكون بالحجم الكبير، متوفر ويانا بعده الوان، والتغليف له كلش نازك. اما الاسعار 5000. مفرش او خاولي شنو حابين تسمونه حبايب، اللي يستخدم للتنشيف اسفل الاواني، وفرنا لكم حجمه كبير والخامه فشي كلش حلو، تمتص اكبر كميه ممكنه للماء بهالشكل، خامه والالوان لون اجمل من الثاني. اما الاسعار 1000 دينار للقطعه الواحده. ونشوف هالعطر الرجالي اللي وفرناه لكم، الحجم إليه يكون كلش كبير، عطرها ماتين فواح، والثباتية إليه فشي كلش حلو راقي، متوفر عندنا وبأسعار 7.5 فقط. glass acrylic بنفس الوقت قصبة شكله فشي تشوفون هالجمال حبايب، يحتوينا على نقشات مختلفة، وأيضا قطع كريستالية حجمها وسط، متوفرة بعدة نقشات وبعدة ألوان. الأسعار 1000 وربع للقطعة الواحدة. عرض خاص حبايب يشمل لنا الزجاجيات اللي من ضمنها قلاصات زجاجية بها نقشات كلش حلوة، الحجم ال glass الواحد يكون وسط، متوفر عندنا قطعتين، قطعة بالحجم الكبير والقطعة الثانية بالحجم الأصغر. شوفوا الجمال مالتها باللون الذهبي، الزرافة والنقشة كلش حلوات، وسعر القطعتين 13.5 بس. وشوفوا شنو رجع توفر عندنا من جديد، هاي الساعة الرملية اللي بالحجم الصغير، شوفوا النزاكة شكلها كلش حلو، وطبعا متوفرة بأكثر من لون، ألوانها تخبل، وسعر القطعة 2000 دينار. مملحة زجاج وبلاستيك كلش شكلها حلو، أيضا متوفرة بأكثر من لون، وسعر القطعة 1000 دينار. set شكردان معدن 3 قطع نفس الحجم، حجمه وسط، وأيضا شكله كلش حلو ونازك، طبعا بيه أكثر من شكل، وسعر ال set 5500. ويلا حبايبي جبنا لكم صواني ستيل، وهالمرة بأكثر من قياس، فخل أشوفكم القياس الكبير بهذا الشكل، قياسه 65، مزرف كلش حلوة، وسعرها 7000. دولكة زجاج بهذا الشكل الحلو وبسعر 1000 دينار بس. والنزاكة كلها هنا، شوفوا الكياتات هاي لاصقات الثلاجة، طبعا بيها أكثر من شكل، أشكالها تخبل، شوفوا الجمال، وسعر القطعة 1000 وربع. set ماعون زجاج شفاف كريستال، شوفوا شكله شقد حلو، مزغرف بالحجم الوسط، طبعا متكون من 6 قطع، وسعر ال set 3000. قالب فرد العجين خشب بهذا الشكل، طبعا كلش مفيد لكم، وسعره 2750. مطارة ستيل بهذا الشكل الحلو، فشي كلش مرتب، وأيضا متوفر بيها أكثر من لون، وسعر القطعة 3000. ولازم المكان اللي احنا بيه عطره طيب، فخل اشوفكم هذا معطر الجو، كلش عطره طيب، وأيضا بيه ثباتية، وسعره مجمعنا صدق فلس ونص 1000 وربع. رف حمام بلاستيك، طبعا البلاستيك مالته جدا قوي، ايضا بيه لاصقات جدا قوية، وكلش مفيد للمنظفات او الشامبو هاي السوالف، وسعر القطعة 1500. قالب كيك بالحجم الصغير، كلش نوعيته زينة وحلو، ايضا خل اشوفكم هذا الشكل الثاني على شكل نجمة، فشي كلش cute، وسعر القطعة 1000 وربع. الجداري الثلاثي 3 قطع بأحجام متدرجة، قياس 28 و24 وأيضا 20، جرانيت الأصلي، الغطاء مالته زجاج. شوفوا الداخل مالته زيتي، شي كلش حلو، أيضا بقاعدة حماية، وبسعر 39,000 فقط. سياط حافظة بلاستيك شفافة والغطاء مالتها ملون، وسعر القطعتين 1000 دينار. محفارة طبعا كلش نوعيتها زينة وسعرها 1000 دينار. حافظة زاهي وجلافة بلاستيك على شكل بانيو، شكله كلش حلو.